وبقولوا قال واحدين ما مطهرين، كل ودي تحيري مرة واحد. ما بيطهر يا اختي، الراجل ده حلو حقه كده. هاي ما مطهر بتي دوري. عمل له شنو طيب يا اختي كمان ده انا مطهر؟ وديه تخرو ولا ناس بيودون بتخروم سي. هسه ده كده شنو؟ الزباكي كان شلت اخوك هلالكي تشاري ولا السوداني كده الدلاتي، ما انا احسن ليكي من تم تشيلي ليكي زول ما مطهر، تمشي ليكي زول ما مطهر وتأذي نفسك، تمشي تتحيري وتمشي معايا الكنيسة، ده كله عشان الفطور. جربت لك واحد مطهر يا عفاف؟ ما جربتيهم؟ ها؟ قال ما جربتي المطهرين، جربتيهم ما جربتيهم؟ انا عفاف حاجات دول ما قاعد نعملهم ترى انتي. الحاجة دي تيجي طالعه من جوا ما شفتيها؟ انا الاطفال ده قاعد نشوفها ما مطهرين، لكن راجل كبير كبير ما مطهر ده انا بجيب لي وجع الراس يا اختي، الولادة ما بقدر، ولدت عملية انا. والله حلوين العيال يا نادين، والله حلوين. بقدر يا اختي، ده اجيب لي كلب اربيهم. لا اله الا الراجل ولا مرة كلب. كلب مع حبيبي، كلب حلو لكن. ما تخليه يشمشمكي بالليل، كان لا تخليه يشمشمكي، جيبي لك مرة، جيبي لك مرة. حسن الخواجة ده كان ارتيتي تلينا في السوشيال ميديا؟ طبعا. لا لا ما تتلي يا اختي. اجي ما طلعوا ليه؟ ما طلعوا يا اختي سوداني. بشربوا خواجه. منك الكريات، بشربوا منك. خواجه تجاههم واحد حيوتي، حباكي حباكي. ما كده الدنيا هسه خيرت، كان هباكي هباكي يقولوا بخش ليه بالخاص. لا ما داير غير الخواجه ده، انا اصلا غير الخواجه ده ما دايراه انا، امنع عرسوه. ما انا عرفتك انت ذاتك مرة قاتل، عشان الخواجه بيسألك فطور الصبح بقول لك قومي افطري، بقشقش ليكي بلايم، بقومك كل يسيب لي بخاخ كده البارفين في الوردة، بجي بشمشمك بقول لك قومي اصحي. شفتي يعني كده هم كده يعني مضلين الحقيقة. والله المرة قاعدة كده بقول لها انت دايرة شنو نعمل ليكي؟ انا هنا صاحبتي الخواجية يعني كان مشيت هنا جارتنا بس كان دخلها في بيتهم ده واو ناس بسعادة كده، بقول لها انت كده يدلعوكي. تقول لي انينا عايشين كده، كان نقول لها انينا وين؟ انينا افريقيا وين؟ انت تقومي تسيب فطور؟ قال no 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 no. قومي انت يا اختي سوي الاكل. بصي ده قال لي لك يا اختي نهار كله انا ما كان مشينا نونس ده، بسألنا انتوا تدوروا شنو وشنو، انا نقول لهم انا ما قاعد ناكل شغل اخر دخل كان عندهم يا جداد ده بسوي لنا جداد في الفرن، بجي بقعد بونس معانا باخد لنا المشاريب والله العظيم. وكان جوني ما زوجها كان جوني كله بقعد هنا بونس معانا، بيتنا متلصق علينا، بيتنا انا جانينا كده جاني في ال appartement ملصقين، انا ما لسه جانا كل ما عندهم ومزوجين لهم 4 سنين، وقالت لسه بعد 5 سنين قلت تفكر قلت ده. ايوه كده. انا الناس دي كده. تعجب الناس دي تقول لي كده، الناس تقول لهم كيف الناس دي؟ هاي تعجب ليه؟ تقول لي انت خلاص كفاكي 3 تسعة شنو تاني؟ انا قلت لا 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 لا, لا انا نلدي. قالت لي لا انا حنجنن. ما زي نحن يا عفاف. هم؟ اوروبيين ما زي نحن يا وهم بيتزوجوا كلهم ما بيتزوجوا اطفال، المرة كبيرة هسه ما الراجل ده يوم اللي فاتت ليا جت قاعدة ما عندها 29 سنة، هسه عندهم 24 24 ده 33 سنة، وقال لسه ما قاعد تفكر عشان تلدى. انينا الاوهام انينا بس بيزوجونا صغار وبنولدوا صغار، هم الا البنت سمكة كم 30 سنة عشان بس تلدى. الراجل ده هو عرسني انت، الناس ده نعمل عرس مبالغه. ها؟ انت عارف يا عفاف انا هعمل شنو؟ ما هعمل عقد وحاجات زي دي، هعمل معاه بس عرس، البس الفستان زي ده نمشي الكنيسة. يا انت خلي انت تخلي الاسلامية كل شكلك. ها؟ نعم شكلك ده الاسلامي ذاتها بتخلي الاسلامية في خطر، انا شايفه انا. انا زوجتي يا بخلي اختي. ها؟ لا ما بخلي الاسلام يا اختي. ها وما قلتي ما بتعملي عقد تمشي معايا بس. عقد شنو يا اختي؟ انتم زمان عقد يا اختي، الناس اللي يعقدوا عقدوا هنا حاجات زي دي، عرس صاي يا اختي، بيقعدوا صاي في البيت يا اختي الناس دي. لا كلاوة. لا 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 اجري الحمد، اجري الحمد وودي اسلمي، شفتي انت مسلمة ودي اسلمي اجري الحمد. سمي لي اسمه، سمي اسمه يا تقول سمي كان يا تقول سمي، سمي لي اسم من جديد وخلاص. الا بعد ده وبقولوا قال واحدين ما مطهرين، كل ودي تحيري مرة واحد. ما بيطهر يا اختي، الراجل ده حلو حقه كده. هاي ما مطهر بتي دوري. عمل له شنو طيب يا اختي كمان ده انا مطهر؟ وديه تخرو ولا ناس بيودون بتخروم سي. هسه ده كده شنو الزباكي كان شلت اخوك هلالكي تشادي ولا السوداني كده الدلاتي ما انا ما احسن ليكي من تم تشيلي ليكي زول ما مطهر، تمشي لك زول ما مطهر وتأذي نفسك، تمشي تتحيري وتمشي معايا الكنيسة، ده كله عشان الفطور. جربت لك واحد مطهر يا عفاف؟ ما جربتيهم؟ ها؟ قال ما جربت المطهرين، جربتيهم ما جربتيهم؟ انا عفاف حاجات دول ما قاعد نعملهم ترى انت. الحاجة دي تجي طالعه من جوا ما شفتيها؟ انا الاطفال ده قاعد نشوفها ما مطهرين، لكن راجل كبير كبير ما مطهر ده والله يوم ما شفتها الصراحة بس. انا شفتها. لكن الطفل اولادي انا ما ام الاولاد يعني ده قاعد نشوف ما سلوى مطهر ولا ما مطهر، لكن انا زول كبير ده ما شفت حرام. كذابه، كذب يا عفاف، ما تكذب يا اختي. والله ما شفت، انا زول كبير والله ما مطهر ما شفته والله. مرحبا. إيه بالك سكرت الكاميرا قد تعمل شنو؟ سيجارة سيجارة سيجارة. انت نادي شيء فضلتي ما في سيجارة تشرب الشيشة تشرب نادي مريض تشرب نادي اخر الزوجة لك نصراني مرة تعيشي معايا، تعيشي هيا سعيدة. ازوج شنو؟ نصراني كان زوجتي ما خلاص ولا بجدحكي. على اساس انت يا اختي ما قاعد تشربي سجاير يا عفاف؟ يعني انت دايرة تتليني نشرب سجاير ونشرب شيشة يعني؟ عادي يا اختي، السجاير شنو؟ الشيشة والسجاره. انا ما دايرة نشرب عادي، ناس بيشربوا لكن انا مرة حبيبتي. الناس الراقيين بيشربوا، الناس الراقية، خلينا نحن يا اختي ناس هيا انا الراخي بس كان فضل فينا شرب مريس وسيجاره نقى راخي، يا ريت يا ريت ما بقي الراخي يا اختي راخي. انا صحباتي بالعكس نوريكي قاعد بشربوا، لكن انا ما قاعد نشرب حقيقة. عندي صحبات بشربوا يعني ما عادي، ما عندي مشكلة، زول انت ومزاجك وكيفك يعني. حتى الشيشة الاسم الالكترونية دي في ناس كتير قاعد بشربوها. حاجة عادية يا جماعه، ما فيها شيء. اسمعني قبل العلوم الدنيا دي اختي، الدنيا حلوة وكشافاتها درابات، الزول الداير بشرب الما داير بقول حبيبتي انا ما في شغل ايوه صح. نادي تقول كلامك احترمتك. تقول ما تشرب ولا انا لا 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 ما no no انا ما نشرب، لكن الناس اللي بيشربوا لهم هم ذات اللي حقهم اي زول الله بساله بكره، ما في زول بسأل الله عن زول.